السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم غادي نوري لكم كيفاش خدمت هذا الدرس هذا. خدمته في القب وخدمته في الكم، جوج الالوان، rose bébé وال grenat. هذا الدرس هذا كيقولوا ليه التاج ولا الورده. الدرس غزال بالعقيق. خليكم معايا وشاهدوا الفيديو حتى الاخر، وما تنسونيش في الدعم ديالكم بالاعجاب وال abonner وال partage لكي يصلكم الجديد، وجزاكم الله خيرا. اول حاجة غادي ديروا الحبيك هو الاول، عاد تبداو الخدمة. غادي نغرزو هنايا، غادي نقزو وحده ونغرزو. نخليو واحد الخويط بحال هكا ونرجعو عاوتاني لنفس الغرزه الاولى. غادي نجيو نعمرو هاد الخويطات مزيان. نتوما كتشوفوا الطريقة، الخيط تحت البرة، دخلوا البرة هنايا والخيط كيدوز تحت البرة، ساهل. غادي نعمر الضريس ديالي حتى كنحس به شاد راسو، عاد غادي نتحول لواحد اخر بحال هذا النيت. غادي نقز عاوتاني وحده، غادي نضرب هو الاول هنايا ونقز وحده ونضرب هنايا. غادي نخلي عاوتاني الخويط بحال كي درت في الاول، وغادي نرجع لهنايا ونغرس. غادي نعمر دابا هاد الخويطات، نعمر فيهم النص، كنحاول نزير مزيان. غادي نعمرها حتى النص، غادي نرجع لهنايا، ولكن غادي ندير عقيقة. نديرو عقيقة نغرزو هنايا، نرجعو لهنايا ونغرزو. عاود نرجعو لهنا ونغرزو عاوتاني. ندخلو البرة هنايا، نخرجوها هنايا، الخيط تحت البرة. غادي ندخلو عاوتاني هنايا البرة، غادي نلويو 3 الخطرات على البرة عفوا، وكنجرو مزيان. كندخلو عاوتاني البرة في نفس الغرزه هادي، والخيط تحت البرة كنجرو نفس الطريقة. ندخلو عاوتاني البرة هنايا، الخيط تحت البرة ونجرو نفس الطريقة. غادي ندخلو عاوتاني هنايا ونجر. غادي نتحول لوحده اخرى، اكتفيت بثلاثة، غادي نتحول لوحده اخرى. غادي ندخلو عاوتاني البرة هنايا. غادي نلويو الخيط على البرا 3 الخطرات. ندخلو عاوتاني البرا هنايا، الخيط تحت البرا ونجرو نفس الطريقة. غادي ندخلو عاوتاني البرا هنايا والخيط تحت البرا ونجرو بحال كنعمرو هذا الرويس هذا، نفس الطريقة. الخيط تحت البرا ندخلها هنايا والخيط تحت البرا 3 الخطرات، تحول للثالث. هانتوما كتشوفوا ها كي غادي ندير. ندخل عاوتاني البرا هنايا، نلوي 3 الخطرات على البرا ونجر، ندخل الخيط هنايا في هاد الغرزه هادي، الخيط تحت البرا ونجر نفس الطريقة. ندخل البرا هنايا، الخيط تحت البرا ونجر نفس الطريقة حتى كنكمل 3 في كل رويص. نجيو دابا لهنايا نضربو هنايا باش تشد لينا هاد العقيقة. غادي نقرصو عاوتاني هنايا، يعني نخرجو البرا ونلويو 3 الخطرات، 1 2 3، ونجرو. ندخلو عاوتاني البرا هنايا، نخرجوها هنايا، الخيط دائما هكا. الخيط دائما كيدور على البرا لتحت. نجيو لهنايا نتوما كتشوفوا غادي ندخل البرا والخيط دائما تحت البرا باش نثبت هاد الوريضه هادي. دابا غادي نتحول لهادي نعمرها. غادي نعمرها مزيان حتى كنحس بها شاده راسها. طريش شاد راسو واقف. غادي نتحولو واحد اخر. غادي نغرز غرزه، نعاود نغرز، غادي ننقز وحده ونغرز، نرجع للغرزه الاولى. نتوما كتشوفوا هنايا غادي نعمر هاد الخويطات هادو، نعمرهم مزيان بطريقة سهلة. البريس كيجي زوين انيق. عمرت الطريس، غادي نغرز هنايا عاوتاني، غادي نقص وحده ونغرز هنا. كنخليو واحد الخويط وغادي نرجعو لهنايا. غادي نعمرو هاد الخويطات هادو تاع النص. عمرت النص، دابا غادي نرجع لهنايا ونغرز هنايا، ولكن غادي ندير العقيقة هي الاولى. نغرزو هنايا. نعاودو نرجعو لهنا. نعاودو نرجعو لهنايا. غادي نزيد الخيط ونرجع لكم. غادي نزيد الخيط. بحال هكا. ودابا غادي نعمر، غادي نغرز هنايا، نجر، ندخل البرة هنايا، نلويو 3 الخطرات، 1 2 3 ونجر. ندخل البرة هنايا، هانتوما كتشوفوا الخيط تحت البرة، ونجر نعمر عاوتاني 3 كما درت في الاول. ندخل البرة هنايا، الخيط تحت البرة ونجر نفس الطريقة. نخلي هاد العقيقة لتحت، غادي نهز هنايا، غادي ندخل البرة هنايا في هاد الغرزه هادي 3 الخطرات. غادي نلوي على البرة، 1 2 3 ونجر. ندخل عاوتاني البرة هنايا، الخيط تحت البرة ونجر. ندخل عاوتاني هنايا، الخيط تحت البرة ونجر، حتى كنحصلوا على رويس بحال هكا. غادي نتحولوا للثاني نفس الطريقة. غادي نغرز، ندخل البرة هنايا، نلوي 3 الخطرات ونجر. ندخل عاوتاني البرة هنايا، الخيط تحت البرة نفس الطريقة. ندخل البرة والخيط تحت البرة ونجر. ندخل عاوتاني البرة هنايا، الخيط دائما تحت البرة ونجر. دابا غادي نشدو هنايا هاد الخويات هذا باش تزير لينا العقيقة. نغرزو، ندخلو البرة هنايا، نلويو 1 2 3، ندخلو عاوتاني البرة هنايا، الخيط تحت البرة ونجر نفس الطريقة. ندخلو البرة هنايا، الخيط تحت البرة ونجر 3 الخطرات حتى كنثبتو الرويس ديالنا. غادي نجيو نثبتو هادو مزيان. نقطعو هاد الخويط هذا. ودابا غادي نعمرو نصيص اللي بقى لينا، نعمروه مزيان حتى كنحس بالدريس شاد راسو. كيعمر مزيان حتى كيقصح صافي. كنغرزو هنايا صافي. كملت الدريس ديالي ها كي جا. نتوما كتشوفوا جا غزال انيق. ما تنساونيش بالتشجيع ديالكم البنات بالاعجاب وال abonner، جزاكم الله خيرا، وتفعيل الجرس لكي يصلكم الجديد. وشكرا، ونتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله.